السلام عليكم خوتي، صحة فطركم، صحة صيامكم، وان شاء الله راكم بخير ان شاء الله. يعني اليوم جيتكم بون استوار، يعني نضحكوا شويه واحد لا بلاك. شوف لا بلاك هذه تقول لك سي براتيكمون الناس اللي يعرفوا شويه ليكسبيريونس تاع لو سيانتيفيك بافلوف. براتيكمون لا ميم شوز. قال لك دي سيانتيفيك حطوا دي سانج دون اون كاج، في لا كاج داروا سلوم. فوق سلوم هذا يافي دي بانان. الوغ كون ان سانج طالع في ليشيل باش يدي اون بانان ولا يبعثوا لهم يسون الكتروكوتي، يبعثوا لهم اون شارج الكتريك يعني توجعهم، صالح في دو مال. اشاك فوا يعني يجي طالع واحد على لونك لي سانج الاخرين اللي كات سانج اللي بقاو يطيحوا عليه بالضرب باش بوغ ايفيتي لا تورتور هذيك. يعني au bout d'un moment les scientifiques نحاو ان سانج لي ميم سانج هذوك لي 5 وبدلوه داروا واحد اخر جديد. كاس كي سي باسي جديد هذاك جا طالع لي 4 سانج اللي كانوا من قبل بداو يضربوا فيه. السيد ما طلعش، يعني اشاك فوا سي كوم سا. ابخي ان بون مومون تانيك زادو نحاوهم لي 4 سانج الاولين، نحاو واحد وزادوا واحد اخر. لو نوفو سانج جا طالع في ليشيل بور بروندر اون بانان. لي 4 سانج يعني اللي معاهم الاول الجديد الاول يسمي مع لي 3 autres يضرب في لو نوفو سانج سون سافوار على غيزون، يعني باتمون هكاك طاح يضرب فيه و اي فيس فيرسا حتى نبدلوهم كاع، يعني ولاو 5 سانج جدد. لقاو روحهم يعني كل ما يجي واحد طالع الاخرين يضربوا فيه باتمون فريمون. يعني لي سانج هادو ما حسوش كاع بلو شوك هذاك الكتريك، يعني اما يعني ولاو يضربوا فيه. سي اون بلاك يعني طرحوها شويه ومقارنوها شويه بلي سوسيتي وسبيسيالمون لا سوسيتي تاعنا. يعني يا بليزيور بوين دو في لي حبيت نهضر عليهم بارابور على بلاك هذه. شوف الاول، شوف الناس تاع لي زالجيريان يعني كيفاش رهبوهم بحكايه دي ار اس و لي سيرفيس سيكوريتي تاعنا، يعني ولا بوليس ولا كل ما يعني واحد فيهم يحب زعما يلفو سو ريفولتي ولا يديفون سا كوز اكسيتيرا ويطلب الحريه تاعو وحقوقه. يعني تشوف يعني يلقى بليزيور يعني باريير قدامه. لا بروميير باريير الناس كي لونتور، يعني لا سوسيتي الناس عاديين يعني نورمال. تشوف الناس يا راجل خطيك ويا راجل كيفاش ورد بالك وراهم يديرولك وراهم يديرولك. هذه لا بروميير باريير يعني الناس سمعت يعني دي راس ودارت دوكا كي نقولوا لي سانج صح بعثوا لهم ان شوك اكسيتيرا ولا مي اسكو قتلوهم؟ بانو ما مات حتى واحد فيهم. بالك واحد من بعد يموت ولا مي بون ماشي كاع ماتوا، اما مش شوك هذاك يعني ولا بور ولاو يضربوا الاخرين. ولقاو الباقيه تاع لي سانج لقاو روحهم ينضربوا بوغ سون افوار سونتي كوا كو سوا ولا ما لحقهم اوكان شوك، يعني هما قاسم حتى ضرب. اسكو دوكا لو كان يقعدوا هكا وما يلحقوش لو اون وود ليشيل يعني بور atteindre une des raisons de vivre تاعهم، اسكو يقعدوا حيين؟ لا on le sait tous. ما تاكلش صحتك تطيح ويصرى فيك وصلا. اما لا اسكو دوكا
نقعدوا هكا sachant que ضرينا بزاف لو سيستيم هذا اللي كي اون بلاص وما نديرو والو غير باسكو رانا خايفين و باسكو ناس واحد اخرين يقول لك ما ديرش وما ديرش وما ديرش صح واحد يرد بالو اي تو مي بون يا ان بري ا بايي و لو بري ا بايي parfois il fait mal mais bon il le faut bien ou vraiment on n'a pas d'autre recours فهمتني حاجة واحدة أخرى لا فو با يعني الناس تبع تانيك باتمون هكا غير بوغ باسكو سمعوا هكا منا ولا منا دي زيدي ولا دخلوا لهم الناس دي زيدي تبعوا باتمون لا غيزون تاع فلان ولا فلتان باش يروحوا يديروا كيما دار ولا يعني شوف كل واحد نيتو انما الاعمال بالنيات وشاكا سون بو فهمتني الوغ الناس تقف والسنفورم كوم يل سو دوا على لي ريزون تاع هذا وهذا وهذا والديفوند لا بون كوز ماشي نيمبورت كال كوز ne crains pas les peurs هذوك les peurs يعني هكا superficielles juste رد بالك هكا وديروا un monstre في راسهم يعني بلا la vraie peur c'est de ne pas pouvoir vivre comme il se doit en toute dignité le système تاع الجزائر il a réussi يطيح الشعب كل نواحي وهدم الشعب ومام لي برانسيب تاع الشعب هدمهم يعني malgré que le chab il est conscient vraiment la cruauté ou la criminalité le degré de criminalité تاع gouvernement تاعنا يعني alors شوفونا كيفاش نديرو ونلقاو حل يعني on va s'unir ونديرو de bonnes bases pour défendre une bonne cause qui est libérer le peuple algérien de sa torture quotidienne sans cause هذه يعني c'est triste et malheureux أما il faut faire quelque chose واش خسر لي عمره مربح يعني يا احنا نقولوا هذه في بلادنا معروفة on vit احنا فريمون عايشين ونشوفوا les standards de vie comme un luxe يعني à atteindre هكا شغل on se bat pour vivre dans des conditions vraiment indécentes par rapport les richesses تاعنا وتاع بلادنا يعني ربي يهدي ما خلق يعني هذه هي ان شاء الله والناس تفطن ودير حاجه ورانا هنا يعني اون ديفون توجور باش نقدروا لا كوز الجيريان و لا ليبرتي دي الجيريان يعطيكم الصحه والسلام عليكم على بروشين فيديو ان شاء الله